لأجلك يا ربي نسعى. كان يا ما كان هناك طفل صغير اسمه يوسف. ذات يوم كان يوسف يلعب مع أخيه الصغير بالكرة في المنزل. بينما كان يلعب وإذ جاءت الكرة بسرعة شديدة واصطدمت بزجاج الشباك فانكسر الزجاج. سمعت أم يوسف صوتا مزعجا فأسرعت على الفور إلى مكان الصوت فوجدت أن الزجاج قد انكسر. سألت الأم: من كسر الزجاج؟ فقال يوسف: أنا يا أمي، لكن دون قصد مني. اعتذر يوسف من أمه ووعدها أن لا يكرر هذا العمل مرة أخرى، فسامحت الأم ولم تعاقبه لأنه قال الصدق ولم يكذب. ووعد يوسف والدته ألا يلعب الكرة في البيت مرة أخرى حتى لا يكون سببا في كسر أي شيء من أدوات المنزل. دروس القصة: الله يحب الصدق ويبغض الكذب، فيجب علينا أن نصدق في جميع أقوالنا وأفعالنا ولا نكذب أبدا. يجب علينا أن نعترف بأخطائنا ولا نكذب، أن نحافظ على أدوات المنزل، أن نسمع لكلام الأب والأم وكل كبير ونطيعهم.